السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بافضل حال. الحمام بالفريك من الحاجات اللي كلنا بنعشقها. تعالوا نعملها بطريقه ان شاء الله تكون سهله وبسيطه. عندي هنا كيس فريك. انا بحب اجيبه الضحى، بيبقى طعمه حلو ومش بيتعبني كتير في التنظيف. فاول حاجه غسلته كويس جدا، وبعدين نقعته في ميه سخنه من الكاتل، وهسيبه تقريبا ساعه او ساعه ونص. صفيت المية بتاعته بتاعة النقع، وده الحمام كنت نقعاه. هاسيب لكم برضو الفيديو اللي فات علشان قلت الفيديو ما يبقاش طويل، فقسمته على فيديوهين. عندي هنا بصلاية واحدة كبيرة، حطيت على نص معلقة ملح ونص معلقة فلفل، وبإيدي كده دعكتها كويس جدا علشان بتخلي طعم الحمام، لأن أنا هتبله بيها. بتخلي طعم الحمام كويس جدا. دي تكاية بتفرق ما بين واحدة بتعمل حمام حلو جدا جدا، واحدة بتعمل حمام حلو. طيب برضو تكاية مهمة جدا، ان ما ينفعش ان الحمام يبقى مبلول، لازم اصفيه كويس جدا من ميته. انا وريتكم في الحتة اللي فاتت دي ان البولة دي فيها مية من تحت، فما ينفعش. زي ما انتم شايفين كده بتبل الحمام من جوه ومن بره، وكأني بحشيه فريك. وكمان الكبد والقوانص بتاعته برضو هحط لها البصلايه دي، واسيبها برضو جنب الحمام. طيب القوانص بتاعتنا انا حطيتها اهو في حله، وحطيت عليها زيت لانها بتاخد طبعا سوا اكتر. ودول بصلتين كبار، وتشويحتين بس كده. ورحت حاطه الكبد بتاعتي، وعليها معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره فلفل، معلقه كبيره السبع بهارات. جميل. عندي النار هنا وسط مش عاليه. قلبت بس البصله تقلبتين، وهروح حاطه الفريك بتاعي عليها. هقلب كويس جدا، وهروح حاطه كوبايه واحده بس من الميه السخنه. طب ليه كوبايه واحده؟ علشان انا عايزه الفريك بتاعي نص سوا. اول الكوبايه دي ما تنشف خالص خالص ميتها، الفريك يشربها، هروح اخده بقى جزء منها علشان ابتدي احشي الفريك بيها. واخد بقى طبعا اطلع قطع الكبد والقوانص بتاعتي، وبعدين هروح مزوداه بقى ميه على قد ما ياخد كده، بس تبقى الميه يا دوبك جايه عليه كده، مش اعلى منه. النار بتاعتي وسط، وهروح مغطياه وسايباه يكمل بقية سواه. طيب الحركة دي بقى اني هحط ايدي في نص الفريك واعد لحد 10. لو ايدي استحملت السخونية يبقى كده الفريك هيبقى معايا تمام ومش هيفرقع. دي نقطة مهمة جدا جدا، ان الفريك بتاعك لازم يبقى دافي، مش سخن خالص. يعني زي ما قلت لكم، حطي ايدك في نص بالظبط الفريك، تعدي لحد 10 تلاقي ايدك استحملت عادي السخونية بتاعته او الدفى بتاعه، فهيبقى كده هو كويس جدا ومش هيفرقع. ببتدي احشي الزور كده بتاعه، وواحدة واحدة بروح. انا طبعا من قبل كده عاملة يعني مورقة ما بين الجلد واللحم، فلما بمشيه كده بايدي فبيمشي تحت الجلد كده عادي بكل سهولة. هوريكم يعني منظرين للحمام. في ناس بتحبه بالراس، فبنسيب الراس. ادي اول واحده، هسيب الراس خالص. بصوا شايفين انا وزعت. عايزه اقول نقطه مهمه جدا كنت شايفاها في جروب على الفيسبوك. الحمام زوره مش بيتحشى كله لحد الآخر، لأن في بنوتة كانت منزلة إن هي عاملة حمام وحاشية الزور كله. كان شكل الحمام أنا معلقتش طبعا على البوست، بس كان في تعليقات سخيفة جدا، إن إيه ده، مالها زورها طويل قوي كده، دي كانت زرافة ومش عارف. لا يعني احشي الزور بتاع الحمام أو الجلد بتاع الحمام، بس ما تحشيهوش كله. جميل. بس وادي مساحة للفريك او الرز ان هو يطلع لفوق. شايفين المنظر اللي فات ده؟ انا شلت الراس. يعني هعمل واحدة براس كده، لان في ناس بتحبها بالراس بتاعتها، وفي ناس مش بتحبها بالراس بتاعتها. واحدة واحدة كده بتفتحي الجلد بتاع الحمام، وبتدخلي. بصوا شايفين بدخله ازاي كده، بطريقة ان شاء الله سهلة وبسيطة على اي واحدة هتبتدي تعمله. والله طريقته سهلة جدا، اي حد خايف منه بجد بجد اوعي تخافي. طريقته ان شاء الله سهلة وبسيطة كده. حطيها بس كده في دماغك، رتبي افكارك، اكتبي حاجاتك اللي انت هتعمليها واللي انت عايزاها،
وهتلاقي ان شاء الله الحمام طريقته سهله جدا جدا معاكي. شايفين انا سايبه حته قد ايه من الجلد بتاع الحمام؟ دي كانت ممكن تتحشى، بس لو كانت اتحشت كانت هتخلي شكل الحمامه مش حلو خالص. بس وبنروح حاطين كده الرجلين بتاعة الحمام في القاعدة بتاعتها، وهروح قلبة الجناحات على ورا، وبعدين هروح بقى حطاه في المية السخنة. طيب نقطة مهمة جدا، ان الحمام اول حاجة بيتحط في حلة كبيرة علشان ما يبقاش كله لازق في بعض كده فياخد ممكن يحصل له مشكلة ما، يفرقع او حاجة. فلازم الحلة بتاعته تبقى كبيرة، ولازم المية بتاعته تكون هادية. المية بتاعته لازم تكون هادية، ونشيل الريم بتاعه كده على قد ما نقدر، والمية بتاعته ما تغليش، المية بتاعت النار بتاعته تكون هادية، علشان في الاول خالص مش عايزين المية بتاعته تغلي. انا حطيت بصل وطماطم ورق لورا، وده كرفس، واللي على الوش ده كرفس انا كنت طحناه كان فريش يعني، ورحت طحناه. وحطيت حبهان ومستكة وفلفل اسود حب، وحطيت طبعا ملح. بس الملح لأ، الملح أنا حطيته في الآخر خالص على فكرة. بس شايفين كده. طيب بيقعد قد إيه بقى على النار؟ بيقعد من 30 ل35 دقيقة بالظبط. احسبي كده على الموبايل بتاعك أو على الساعة، مش أكتر من كده، من 30 ل35 دقيقة نار متوسطة، علشان ما يفرقعش منك. هو أساسا يعني سواه بيبقى بسيط جدا وسهل. طيب طلعته اول ما استوى، شفت كده على الجناحات بتاعته بالخله لقيته خلاص استوى، رحت مطلعاه سبته كده نشف شويه، ورحت دهنه الوش بتاعه لبن. اللبن ليه؟ هوريكم دلوقتي طريقه التحمير هتبقى عامله ازاي واللون هيبقى عامل ازاي، هتعرفي انا دهنته لبن ليه. اول ما بتحطيها على ظهرها، علشان ما يحصلش حاجه لا قدر الله في الوش بتاع الحمامه، ولازم الزيت بتاعك يكون غزير. بالطريقة دي كده انا قلبته كده يمين وشمال. شايفين اللي بيدي التحمير؟ اللبن. شايفين اللي بيدي التحمير ازاي؟ اللبن. في الحمامة اللي فاتت كان في خيوط لبن كده سايلة، كانت مدية لون اغمق من اللون بتاعها الطبيعي. طريقته سهلة وبسيطة، ان شاء الله يعجبكم. جربوه وقولوا لي. يلا سلام.